أهلا وسهلا فيكم من جديد مشاهدينا. وصلنا لفقرة صحتي وموضوع الشخير، الأسباب والعلاج. طبعا مشكلة الشخير هي من أكثر المشاكل اللي تسبب اضطرابات في النوم وتكون مزعجة للناس من حولنا. طبعا راح ناخذ تفاصيل أكثر عن هذا الموضوع مع رئيس قسم الأنف والأذن والحنجرة الدكتور محمد تويجري. يسعد صباحك. هلا يا دكتور. أهلا وسهلا أهلا وسهلا، وأنا أرحب أيضا بالأخوة المشاهدين ومشاهدي قناة السعودية، القناة الأولى في السعودية، اللي حقيقة مشاهد مميز بحيث أنه يبحث عن المعلومة والترفيه في آن واحد. إن شاء الله احنا نقدم له المعلومة بشكل مبسط. نعم. وتفهمون إن شاء الله من الدكتور محمد. الشخير نبغى مفهوم أول شيء. وليش الشخير يقولون عند الرجل أكثر من المرأة؟ يعني معليش بعض النساء يتحسسون موضوع الشخير إنه ما تشخر، إنها يعني وهو موجود يعني عند الاثنين يعني. بس صح، أكيد أعطينا يعني من هو الشخير هو إصدار صوت أو التنفس بشكل مسموع ومزعج أثناء النوم. هذا التعريف الحقيقي بشكل مبسط. الحقيقة فعلا أكثر الشخير دائما أكثر الرجال أكثر عرضة من النساء، حيث أن تقريبا لو حسبت تحسين مثلا قلت 40% من الرجال أو 30% إلى 40% عندهم الشخير أثناء النوم، بينما لو قارنت مثلا النساء تجد ما يقل عن 20 أو أقل، يمكن من 15 إلى 20% اللي عندهم في أسباب معينة. معناه بالإحصائيات الاجتماعية هذه تجد أنه فعلا أن هؤلاء والرجال أكثر عرضة من النساء فعلا. لكن نعم جميل. لكن المجتمع كله لو جيت للمجتمع تجد أنه تقريبا منهم 40 إلى 45% بجميعهم تقريبا عرضة للشخير. طبعا هناك فرق في العمر، يمكن بعد ما يتعدى الإنسان عمر 50 يزداد النسبة عند الطرفين الجنس الذكر، بس يظل بالأخير الرجل المسن أكثر شخيرا من المرأة المسنة. هو موضوع طبعا اجتماعي، لأنه له علاقة بالنوم، له علاقة بالزواج، له علاقة بالعلاقات الاجتماعية، الحقيقة بالنفسية النفسية نعم. أيضا موضوع آخر على قضية الأشياء الأخرى، الحوادث. أحيانا لما تجد في كثير من الحوادث خاصة الصباح تجد أنه مثلا طول الليل كان عنده شخير، بالصباح اكتشفوا صادم له عمود بطريق، اكتشف أنه الحقيقة نتيجة الشخير وما عالجه طبيا اضطر بالأخير أنه ينعس في الصباح، والسيارة توجهت إلى شيء مكان غير مرغوب فيه يعني. جميل جميل. طيب دكتور محمد، هل الشخير أسباب؟ أكيد أنه له أسباب، في بعضها ممكن يكون دائم وبعضها ممكن يكون مؤقت. أحسنت، نعم. الشخير ما أنه أسباب، خلينا نقول نرجع للتعريف الأول في البداية. قلنا أن الشخير هو إصدار تنفس مزعج أثناء النوم. والتنفس كما تعرف أن الجهاز التنفسي هو عبارة عن جزئين، جزء التنفس العلوي وجزء التنفس السفلي. فجزء التنفس العلوي هذا هو اللي يصدر منه الشخير، بحيث يكون مزعج النفس. فكما تعرف يمكن بالصور اللي يمكن له موجود مثلا صور معينة تجد أن الإنسان يتنفس، أولا الهواء يخترق من الأنف ثم يدخل في دهاليز الأنف وتجويف الأنف، ثم يتجه إلى البلعوم الحلقي، ثم إلى البلعوم الحنجري، ثم إلى الحنجرة. كل هالطريق هذا إذا كان غير سالك أو في هناك مسلك معين مضايق لهالمجرى يؤدي إلى انخناق في الهواء ويطلع عنده ضجيج. طبعا لو أخذت الهواء هو الهواء في كل مكان، سواء داخل أنف الإنسان أو في الشارع. مثلا تجد مثلا أحيانا مثلا بالمزرعة تجد مثلا النخيل والأشجار والأثل والأشجار الكبيرة لها صوت. هو صوتها ما هي الصوت يصدر من وين؟ يصدر من الهواء، يدخل من خلال الأشجار فيسوي احتكاك بيطلع أحيانا صوت. فأي انغلاق في هالمجرى التنفسي اللي هو من الأنف وانتهاء بالحنجرة، سواء ضيق مؤقت أثناء النوم بحيث أن المنطقة هذه ترتخي، أو دائم عندما يكون الإنسان عنده مرض في الحنجرة أو مرض في ورم مثلا في اللحميات أو شيء فيؤدي إلى شخير. نعم دكتور محمد، وأنا مقطوع كلامك يعني الشخير موضوع يعني حساس وفي إحراج. نعم. خاصة اللي توهم عرسان مثلا تكتشف أن زوجها يشخر ولا ودايم شفنا أفلام السينما دايم يسوون أفلام عن الشخص اللي يشخر ومزعج جيرانه وانصدم أنه هو يعني. أنت كيف تشوف يعني الواحد اللي فعلا يشخر؟ يعني هل في عملية يشيل الشخير نهائي؟ أكيد نعم. فيه؟ أكيد كويس. نعم. ممتاز. وهل هي مضمونة النتائج؟ أيضا لا، قبل ما ندخل في العلاج وذا، لأن أعتقد أن المشاهد يبحث عن أشياء اجتماعية. هو طبعا أكيد أنه الإنسان لما يكون يشخر يكون غير مرغوب فيه حتى في رحلات. أنت لما تروح رحلة برية مثلا وتروح مثلا في مخيم أو تتاخذ معك صديق يسافر معك في رحلة مثلا صغيرة أثناء التجوال في الصيف، هم تعرف أنه فلان يشخر، أكيد أنك لن تختار الشخص اللي
يشخر لأنه حتى يزيج يعني بيزعجك في الليل. فتجد أن المشخر أحيانا يكون منبوذ أو غير مرغوب فيه في الصحبة، فما بالك إذا كان زوجة أو زوج داخل أثناء في فراش واحد، يؤدي أحيانا إلى إزعاج الطرف الآخر. كثيرة حقيقة من الطلقاء أو الطلاق أحد أسبابها والله لو سوت استفتاء مثلا الطلاق أنا لا أرغب في هذه الزوجة أو لا أرغب فيه لأنه طبعا يكون قد مدخن أو قد يكون أيضا أحد الأسباب يكون عنده شخير في الليل. أنا جاي برتاح، جاي من بيت أبوي برتاح، وجاي بالأخير أنا مع واحد يشخر سيمفونية يعني في المساء. فأحد أسبابها تكون الطلاق. نجي على موضوع العلاج. إذا عرفنا السبب الرئيسي في الشخير استطاع الجراح أن يتدخل جراحيا في الوقت المناسب. بمعنى أنه قد يكون الشخير مثل الطفل، أنه زي ما ذكرنا في الأول أنه هذا مجرى هواء، أي انغلاق في مجرى الهواء هذا يؤدي إلى شخير. فالطبيب إذا فحص المريض وأدى مثلا هناك مثلا صغر في فتحة الأنف، يؤدي إلى أحيانا يسوي عملية جراحية لزيادة فتحة الأنف. هناك اعوجاج في الحاجز الأنفي، يعني ناخذها تدريجيا. تجد مثلا الطبيب العيادة يعني هو علاج، يعني أنتم تدخل جراحي وتدخل نفسي. طيب أحيانا نفسي وعلاج وأحيانا بدون جراحة. إذا عرف الطبيب أنه لا يوجد هناك فقط أثناء النوم ترتخي العضلات، أحيانا زيادة الوزن يعني بحد ذاته. وأنا عرفت أنه هناك فقرة بعد الفقرة فقرة رياضية بتقليل الوزن. فأحيانا تقليل الوزن مو فقط يحل قضية أن يكون شكلك جميل أو شكلها جميل، أيضا مفاصل، أيضا يحل قضية النوم المريح. وأيضا النوم المريح يؤدي إلى حياة يعني صحية كيف النوم في النهار. كيف النوم المريح؟ يعني مثلا أنت لما جلسة نومتي يعني ولا لا، بمعنى صح أنك مثلا تحط راسك في الفراش. احنا نقول أن المعتاد للإنسان الطبيعي أنه ينام من 6 إلى 8 ساعات يوميا. لما تحط راسك في الفراش 6 8 ساعات، الشخص المعتاد أنه فعلا 8 ساعات هذه ينامها نوم حقيقي وارتياح للدماغ. لكن الشخص اللي يشخر تجد أنه كل ساعة يصحى يبحث عن هواء لأنه صار عنده اختناقات. فبالطريقة هذه جزء من ال8 ساعات راحت لا ينام فيها. مع طول الزمن يؤدي إلى قلة في التركيز، مع طول الزمن يؤدي إلى عدم اتخاذ قرار في الوقت المناسب، أحيانا يؤدي إلى نعس في النهار، خاصة إذا كان هو يقوم بتشغيل جهاز أو تشغيل ماكينة مصنع أو يسوق سيارة أو أحيانا يسوق قطار أو شغلات معينة، فيؤدي أحيانا يعني يصحى من شخيرة. في ناس يصحى من شخيرة. فبالطريقة هذه لا يستطيع أن ينام النوم الكافي، ويؤدي أحيانا إلى مضاعفات أخرى. يعني قد تكون حوادث كثيرة لا تعرف سببها. لو بحثت السائق وجدت أنه شخص يشخر، وكثير من الحوادث تجد أنه شخص عادي معتاد. فأنت دائما إذا شفت شخص معتاد عادي حصل عليه حادث غير طبيعي غير معروف ليش نام فجأة يعني، فمعناه أنه كان سهران في الليل ونعس في النهار، أو أنه كان بالليل يشخر ولا نام نوم كافي، فاضطر بالأخير بالنهار إلى أنه ينعس ولا يركز. نعم. جميل. طيب دكتور محمد، بالنسبة للأشخاص اللي ما يدرون أنهم يشخرون، نعم، ويمكن ما نقدر نثبت لهم الا اذا مثلا نتصور له مقطع بعدين نعرض عليه. كيف يعني هو يكون صوته جدا مزعج اثناء النوم؟ صح. فوش التفسير انه هو ما يشعر بنفسه؟ هو ما يشعر بنفسه لانه يقوم بالتعويض. يعني مثلا شخص يشخر مثلا لوحده، مثلا مجرد انه يشخر يحس انه عنده ضيق في النفس، اوتوماتيك الجسم يعطيه ايحاءات معينه بتغيير وضعيه الجسم للتقليل من التشخير. كل هذا يحدث وهو داخل غرفه لا احد يعرفه. لما ينتقل الى حياه زوجيه أو ينتقل إلى صديق، أو أحيانا يكون طفل صغير يأتي إليه ينام أحد معه طفل آخر فيقول أخوي يشخر. فبالطريقة هذه يعني شخص آخر يكتشف المرض. فما كنت جانا مرة رجل يقول أنا أشخر لك، والله أنا يقول مثلا أنا كنت أشخر لأنه زميلي كان يقول لي إنك تشخر، رحت سافرت معك مثل لي 20 سنة وأنا ما أشخر وأنا ما دريت. أو مثلا واحدة زوجة تقول والله أنا تزوجت مثلا الحين اكتشفت إنه يشخر، ممكن يسوي له تدخل جراحي وعلاج معين. كثير من مرضى الشخير إنما يحضر إلى العيادة نتيجة شكوى الآخرين، لأن زي ما قلت أنت أحيانا لا يشعر بهذا الشيء، مجرد فقط يعوض في النوم. لما يحس انه نعسان في النهار يحط راسه ينام ساعه ساعتين عشان يعوض النوم الخارجي. من ناحيه التشخيص طبعا هناك دراسه اسمها دراسه النوم، لما تكون انت كطبيب تقوم بتشخيص الحاله الشخير وين سببها. هناك دراسه اسمها دراسه النوم، علم النوم، ينومون الشخص ويقومون بقياس كثير من المقاييس. طبعا ما هو وقت الان مش نشرحها، انه الاكسجين يعني ينومونه بالعياده، ينومونه في العياده، يحطون ابره وينام غرفه شبه غرفه نوم وينومون فيه، يشبكون كثير من الاسلاك الكهربائيه على الدماغ وعلى نبضات القلب وعلى حركة التنفس وعلى حركة العضلات وحركة العين. كل هذه الدكتور بعد كذا يصير عنده رسم بياني لمدة 6 ساعات أو 8 ساعات نوم، والدكتور من خلاله يستطيع يعرف يشخص هذه من خلال هالكشف اللي يسمونه دراسة صحيح. النوم. أكيد. كان من ضمن الأخبار قبل فترة أنه واحدة راحت رفعت قضية على زوجها خلع بسبب أنه يشخر يعني.
وكان من ضمن الاسباب انه الشخص يشخر مثلا يقول في اشياء مسببات انه يزيد الشخير، تدخين مثلا. نعم. اعطينا هذه المسببات يا دكتور بحيث انه الواحد ما يوصل للمرحله هذه طلاق وما طلاق. احسنت. طبعا الرساله موجهه الى يعني الشباب يعني اللي في مكتمل عمرهم وسيتوجهون ان شاء الله يتزوجون قريبا ان شاء الله. اقول ثق ثقه تامه، انت لما مثلا يزيد وزنك تاكد انك حينتهي المطاف فيك الى شخير. تاكد مثلا اذا مثلا تدخن اوتوماتيكالي ترى حيحول المطاف الى انه ترتخي عضلات الهات وعضلات البلعوم فيؤدي احيانا الى انك تشخر. اذا انت تشرب من الاشياء التي قد ترخي عضلاتك سواء المنشطات العضليه او المرخيات العضليه او اللي تسوي ريلاكسيشن، هذه ايضا ترى في نهايه المطاف حيؤدي الموضوع الى شخير وقد تؤدي الى فصل او قلق في حياتك الزوجيه وما يحصل مثل هذه الاشياء. ايضا اشياء اخرى اللي يشربون مثل بعض الادويه شبه المخمله. بعض الناس مثل ما ينام الا في ادويه معينه، بعض الناس مثل ياخذ ادويه ضد الاحتقانات بشكل كثير بشكل عشوائي، هذا في نهايه المطاف سينتهي الموضوع الى شخير. اضف على ذلك احنا زي ما قلنا انه البنيه، احيانا الانسان لما يكون بنيته جيده وبنيته قويه ومناعته كويسه بحيث انه ما يكون يتعرض الى الامراض بشكل سهل، فبالطريقه هذه احنا نقول لما تكون بنيتك ضعيفه، تغذيتك ضعيفه، بنيتك الجسميه ضعيفه، لا تعتمد على الغذاء الصحي الجيد، ففي نهايه المطاف يؤدي الى عضلات ضعيفه والى بنيه ضعيفه جدا، وبهالطريقه هذه يؤدي الى شخير وممكن يؤدي الى مشكله اجتماعيه انت لا ترغبها في بدايه حياتك. نعم. دكتور محمد، انت ذكرت في اجابتك قبل شوي انه ممكن مثلا طفل يجي ينام مع طفل ثاني ويقول له انت تشخر. نعم. هل المشكله هذه برضه موجوده عند الاطفال؟ نعم. وايش اسبابها؟ نعم. ولها علاج تختلف من البالغين أكيد للاطفال؟ هو الافضل علاجها مبكرا. احنا دائما نلاحظ الطفل يا امه تجيبه للعياده تقول له والله انه الطفل ذا يشخر، او انه احيانا زي ما قلت لك انا انه احيانا يكون ينام مع طفل اخر يقول والله يا اخوي هذا ما خلانا ننام دائما يشخر. طيب اذا هذه هي بدايه الشراره او بدايه الخطوه للبحث عن السبب، فالطفل هذا يحضر الى عياده الطبيب. عاده اكثر الاسباب في الاطفال هي اللوز واللحميات الموجوده في الاطفال، فمجرد طبيب الانف والاذن حنجره يفحص على هذا الطفل يتاكد انه ليس لديه لا يعني هل تاكد انه ليس عنده لحميه، ليس عنده مشاكل في الانف، ليس عنده لوز، 90% ان لم تكن 95% مجرد تحل هذه الاشياء تنحل. ناهيك عن التشوهات الخلقيه اللي عنده مثلا صغر في الفك مثلا او تطابق في الاسنان بشكل او تشوهات خلقيه في مجرى التنفس، هذا له موضوع اخر يحتاج الى تدخل جراحي من نوع اخر. نعم. طيب دكتور، موضوع بعض الناس عندهم حساسيه وياخذ نعم. البخاخ هذا. نعم. ممكن هذا البخاخ يسبب لك شخير ولا عكس؟ ممكن يشيل الشخير؟ العكس، اللي يكون عنده مثلا حساسيه وخاصه الحساسيه طول السنه زي ما قلنا من الجو يعني عنده الجيوب الانفيه دائما محتقنه ودائما الانف مسكر عليه ودائما مؤدي احيانا الى ضيق في النفس، فالطريقه هذه احنا نقول له خذ العلاجات بشكل مستمر. دائما طبيب الانف والحنجره لموضوع الحساسيه يعطيهم علاجين، علاج بخاخ موضع وعلاج عن طريق الفم. العلاج هذا يستمر عليه باذن الله سبحانه وتعالى. اذا مثلا سلك الانف هذه احد حلول شو اسمه الشخير، ما هي السبب، هي احد الحلول. نعم. جميل. دكتور محمد التويجري رئيس قسم الانف والاذن والحنجره، شاكرين تواجدك وعلى اعطائك المعلومات هذه. الله يعطيكم. وانا ايضا اشكركم واشكركم على استضافتي واشكر ايضا الاخوه المشاهدين، واتمنى ان في هذا الصباح اضفنا لهم شيء جميل يضفي الى معلوماتهم الموجوده والحقيقيه. وكما اسلفت انا الحقيقه مشاهد قناه السعوديه خصوصا برنامج صباح السعوديه هو مشاهد متميز ومشاهد يبحث عن الطرفه، وانتم ايضا امتعتوا البرنامج بفقرات تستطيع ان تشرك له يكون يعني مشاهد يستمر في القناه ولا ينتقل الى قناه اخرى ان شاء الله. وعلى فكره العرسان وما العرسان واللي يبي يتزوج قبل لا تتزوج تعال عند الدكتور محمد السويجري سوف احس ما انت خسران. ينومونك عندهم يركبون على كسلاك يشوفون انت تشخر ولا لا. الله يعطيك العافيه. يعطيك العافيه. شكرا لتواجدك دكتور محمد. اهلا وسهلا في الجميع.